بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. هنعمل معاكم فيديو النهارده اللي هو طريقه عمل المسقعه. اهيت بالطريقه دي على طريقه اجدادنا زمان، يعني كانوا بيعملوها بنفس الطريقه. قدامكم اهيت. عامله معاها برامة رز اهيت، ومقطعه معاها خيار ومخلل زيتون. لو عندك اي مخلل تاني حطي، لو عندك سلطه برضو حطي، قدمي معاها ايه سلطه يعني، واي مخلل عندك واي خضار عندك يعني. شايفين؟ وطعم ولون وريحة وطعمها في منتهى الجمال وبسيطة خالص يعني وسهلة اهي. قدامكم بتجيبي بقى بدنجان وتقشريه اهيت، وتحطيه في مية بخل شوية ملح صغيرين. معايا بقى توم اهيت، راس توم. ومعايا لحمة بقى، أنا كنت جايبها من عند الجزار يعني، حطها في الفريزر. بتشوحي التومية بس تشويح بس، ما تخليهاش يعني تاخد لون خالص، تشوحيها بس. تيجي حاطة عليها اللحمة بقى كده زي ما انتوا شايفين. ومعايا بقى اهوت البدنجان، انا حطيته في سمنه يتحمر. انت ما تحمرهوش، هو يا دوبك بياخد لون، بتدبليه بس يعني اللون داخل على الصفار بس كده اهو. وهو اللي واخد اللون اللي انتوا شفتوه في الاول دوت يعني. حطاه في ميه وملح، ملح بسيط خالص، ما تكتريش الملح عشان هي بتحبش الملح. معايا اللحمه المفرومه اهي اتفكت من التلج يعني، وحط عليها ملح، بهارات لحمه، فلفل اسمر، كزبره ناشفه اهي. وانا قلت لك لما تحمريها في السمنه ما تديهاش لون جامد، هي دوبها تدخل على اللون الاصفر بس كده. اللحمه هي استوت. نحط بقى عليها الصلصه اهيت. الصلصه برضو على حسب رغبتك، عايزه تزودي صلصه زياده زودي، هتخليها معقوله، خليها معقوله يعني، عشان الصلصه الكتير برضو مبيبقاش طعمها كويس اهي. وتخلي اللحمه تبقى تستوي بقى مع الصلصه كده اهيت. زي ما قلت لكم حطيت بهارات لحمه عليها يعني. دي البدنجانة وبتحمر اهوت في السمنة. شايفين اللون؟ اللون ده كمان مش الطبيعي بتاعنا، مش عايزاه يتحمر خالص، هو يتدبل بس يدخل على الاصفر. شايفين اللون بتاعه؟ هو زي الخرشوف بالظبط، يتدبل بس خالص اهوت، ما يتحمرش. معايا بقى السمنة اللي خلصتها بقى كلها تحمير اهيت. معايا بقى الصينية اللي هنعمل ندخلها بقى الفرن. حطيت طبقة بدنجان اهوت تحت، ونحط طبقة لحمة مفرومة بالتوابل بتاعتها بالصلصة. قلت لكم حطيت توابل فلفل اسمر، كزبرة ناشفة، بهارات لحمة وملح. نحط بقى الطبقة التانية اهيت من البدنجان. شايفين؟ ما هوش متحمر زي ما انتوا شايفينه قدامكم اهو، دوبك متدبل وداخل واخد اللون الاصفر بس. نحط بقى الطبقة التانية بدنجان، وبعدين الطبقة الاخيرة بقى اللي هي اللحمة المفرومة اهي بالصلصة والتوابل. هنزودها بقى شوية مية، ما تكتروش الملح، اوعوا الملح ما تكتروش الملح، هي مش عايزة ملح. البدنجان معروف في حديد كتير ما بحبش الملح الكتير. تحط ذرة ملح بس اهي. وحطيت مية زي ما قلت لكم. ندخلها بقى الفرن اهوت. ما تكتروش الملح عشان ما تضيعلكوش الطعم بتاعها. دخلتها بقى الفرن اهيت. تقعد زي نص ساعة كده تغلي في الفرن، تطلع معاكي دايبة خالص وجميلة زي ما شفتها بتتفرغ في الأول كده. معايا رز بقى بتاع البرامة اهوت، عملته ببولة يعني وفضيته. وتفضي بقى الصلصة. شايفين؟ دايبة خالص كده وطعمها في منتهى الجمال. وانت عايزة تحمرها في سمنة زي ما حمرت كده حمري، عايزة تعملها في زيت حمراها في زيت، اللي يعجبك المتاح اللي عندك اعملها فيه اهي. بس بالسمنة بتدي طعم وريحة جميلة، طعمها جميل خالص بالسمنة البلدي. زي ما قلت لكم بقى، حط معاها خيار، زيتون، مخلل زيتون، اي مخلل تاني عندك حطي. عندك سلطه حطي برضو. وبتاكلها بقى برز بعيش، في ناس ياكلوها بعيش، في ناس ياكلوها برز، احنا هناكلوها برز. لو عجبكم الفيديو اعملوا اشتراك في القناه، واعملوا اعجاب اللي هو لايك، واكتبوا لي تعليق حلو زيكم اهو. شايفين طعم ولون وريحه؟ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.